السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة الخير، تحية طيبة. في الفيديو تاع اليوم حبيت نتكلم على السلطة الحالية اللي راهي في الجزائر والنظام الجزائري اللي ما تغيرش منذ 62 ومنذ الاستقلال المزعوم. لا بأس أننا نذكر أن في السبعينيات والثمانينيات طبيعة السلطة كانت مخالفة جذريا لطبيعة السلطة تاع اليوم. الجزائري هذاك الوقت كان فانتازي، وكان الإحساس بالوطنية كان يعم عند كل الشعب الجزائري. الوطنية الحقيقية كانت فيها نوع من كيفاش يقولوا ليغاليتي اونتر لي زالجيريان. ما كانش لو فوسي سوسيال هذاك الوقت، ما كانش يكزيستي. كانوا كيلكو زيكسيبسيون الناس اللي بروفيتي دو سيستيم، مي سيتي فريمون دي زيكسيبسيون اللي كانوا عايشين ديفيرامون على الشعب الجزائري، اي نوتامون لي ميليتير اللي كانوا عايشين هذاك الوقت افيك لي كوبيراتيف ميليتير اي تو سا. كان عندهم ان نيفو دو في ليجيرمون سوبيريور ا سولوي تاع الشعب بصفه عامه. من بعد وسافي كي يو احداث 88 ولوفرتور ديموكراتيك بين قوسين اللي وصلتنا الى الحاله اللي رانا عايشين فيها اليوم. سيتي جوست une petite introduction pour parler du pouvoir actuel. Le pouvoir actuel هذا اللي كيفاش يقولوا انتهك كل المقدسات تاع الشعب الجزائري. كل المقدسات تاع الشعب الجزائري انتهكت من هذا البوفوار هذا، سواء كانت مقدسات دينية ولا كانت مقدسات وطنية ولا كانت مقدسات الهوية الجزائرية. هذا البوفوار هذا ملتيبلي لي بروفوكاسيون كونتر الشعب الجزائري، وراه اليوم بدون ادنى شك، ما كان حتى شك اليوم في طبيعه هذا النظام هذا الحركي، هذا النظام هذا المجرم، هذا النظام هذا الخائن. اليوم ما كانش انسان اليوم يقدر يسيب دي بريتكست للنظام هذا، ما كانش. اون بو با. انا اطالب من الناس هذوما، سيما الناس اللي راهي في اليوتيوب دير لافوكا تاع النظام هذا. انا اطالبكم، اذا كنت انا غلط، بتاتر انا ما نعرفش وراني غلط، انا اطالبكم انكم ديروا لنا دي فيديو وتوريوا لنا محاسن النظام هذا، وتفهمونا علاش النظام هذا ما كانش حاجه مقدسه وما داسش عليها. ما نتكلموش على الدين، انتم وزات الرجيك على الدين، نتكلموا غير على الوطنيه. النظام هذا اللي اباح للطائرات الفرنسيه انها دير غرضها في ليسباس ايريان الجيريان، ولا لي درون تاع الامريكان اللي راهم يتجسوا على الجزائريين ويتجسوا على الجزائر بصفه عامه. حبيتكم تفهموني لو كومبورتمون تاع النظام هذا في تدنيس وفي لا بروفوكاسيون كونتر الهويه الجزائريه. كي نتكلم الهويه الجزائريه نتكلم بابعادها الثلاثه. تعدى على دين الاسلام، اليوم راهو يتعدى على اللغه العربيه. عيناني كليرمون راهو يتعدى على اللغه العربيه اللي هي لغه البلد الجزائري، ومنذ عشرات السنين ولا منذ الاستقلال هو متعدي على الهوية الأمازيغية. non seulement il n'a jamais accepté l'officialisation de Tamazight, ولكن il a tout fait pour باش يقولوا mettre des entraves ولا pour mettre la cause amazigh de côté. donc انايا في الفيديو هذا وطالب من الجزائريين انهم ما تحوسوا على حتى واحد يعطيكم دي ديسكور باش يوجهكم.
اليوم انا اطالب منكم انتم خمم بوحدكم، خمم وحدك، خمم وحدك. هذا النظام هذا واش راهو يدير؟ هذا النظام هذا كي ملتيبلي لي بروفوكاسيون للشعب. كيل لي لو بوت دو سي بروفوكاسيون؟ النظام هذا اللي استحل اموال الشعب، استحل ملايير المليارة من اموال الشعب، استحلها ودار بها واش حب. النظام اللي تيوريكمون انفق اكثر من 700 مليار دولار والجزائر راهي خردة. انا لا ديرنيير فوا اللي حبطت الجزائر سيتي اون 2012، سيتي اون اكتوبر 2012. قعدت فيها سمانه والله العظيم يا خوتي، غير جو مو سونتي ديغولاس تالمون الجزائر كانت خامجه. جي با بو، لو كان قدرت راكورسير مون سيجور en Algérie je l'aurais raccourci. Je ne supportais plus ce qu'est devenu l'Algérie. الخماج دو بارتو، الطرقان محفرين، ما كان اوكون انفراستركتور اللي تخلق لك البهجه. لا بوليسيون تحبط يا حبيبي، تعشي بالفونتولين تالمون لا بوليسيون كاينه في البلاد. هذه 700 مليار دولار يا جماعه، 700 مليار دولار. والجزائر العاصمه اللي كانت في 1910 بالهيئه اللي كانت فيها مازالها الى يومنا هذا بنفس الهيئه. كل الشيء البنيان اللي بناته فرنسا اللي كونت الجزائر العاصمه الى يومنا هذا مازال حاجه ما تغيرت. انا نقول لكم برك روحوا sur internet، faites دبي 1990 et دبي 2014 et vous allez voir la différence. Est-ce que دبي ils ont dépensé 700 milliards de dollars؟ والله ما ديبونساوهم. avec 700 milliards de dollars يا الخاوه، باش تفهموا يا جماعه، avec 700 milliards de dollars نريبوا الجزائر كامل ونعبدوا نبنيوها. من بعد la deuxième guerre mondiale, il a fallu quelques dizaines de milliards de dollars pour la reconstruction de l'Europe. Nous, on parle de centaines de milliards de dollars. وين راحوا؟ كي تشوف الجزائر انفقت ملايير الدولارات في الطرود اللي مهزله هذيك الطرود اللي او ماكسيموم فيها 3 4 فوا، exceptionnellement sur quelques centaines de kilomètres. الباقي سي دي دو فوا كاين. ولا في المترو هذاك اللي فيه 9 كيلومتر اون لين دروات، لو مترو لو بلو شير دو موند اي لوطوروت لا بلو شير دو موند. ولا ما يروحوا دراهم الجزائريين. احنا قلناه والله قلناه، سرقتوا ديتوا اموال الشعب. معليش اسمح يا سيدي، مي اطلقوا خلاص سي فيني. Parce que vous allez, avec votre obstination, à provoquer الشعب الجزائري. يجي نهار وين الشعب الجزائري il aura plus de patience. Et à ce moment-là, ça va être la catastrophe. حنا on veut pas vivre le même scénario اللي كاين في سوريا. وانا راني متيقن كو او سان ميم دي بوفوار، الناس اللي تخدم مع المخابرات الخارجيه راهي تعمل جاهده باش توصل الجزائر الى لو سيناريو سيريا. توت سي بروفوكاسيون اللي راهم يديروا فيهم، يا دي بروفوكاسيون اللي الانسان ولا ما يحملش. توت سي بروفوكاسيون فيز à pousser le peuple algérien à avoir une réaction violente contre النظام هذا. والنظام اللي متكون من جناحه العسكري اللي هو جناح بوتفليقه، ومن جناحه المخابراتي اللي ارتكب جرائم في حق الجزائريين وجرائم في حق الإنسانية. هاد الأجنحة في زوج هادوما يتمادغوا بصح ما يتسرطوش، يتعاضوا بيناتهم بصح ما يتاكلوش. نهار اللي يكونوا دون لومبارا يفون كولابوري انسومبل بور اكسترميني الشعب الجزائري. انا راني نتكلم بحرقه، انا راني نتكلم باش الناس توعى، باش تفهم اليوم باللي ليكزيستونس ميم دو الجيري تقدر تكون رانا نعيشوا لي ديرنيير زاني دو الجيري اللي ماتوا عليها الشهداء واللي ضحاو عليها الرجال. كي نتكلم على الشهداء انا مش نتكلم على شهداء حرب التحرير برك، انا نتكلم الشهداء من اول ما كيفاش يقولوا الجيش الفرنسي دنس الارض الشريفه والارض
الطاهره تاع الجزائر في سيدي فرج من 1832 الى يومنا هذا، هذوما كاع شهداء. دوطون بلوس كو لي بروميي شهداء كانوا يموتوا بور كيفاش يقولوا من اجل الهويه الجزائريه ومن اجل المعتقد تاعهم. هذا لا يعني ان اللي ماتوا من بعدك لا، ولكن يا دي زيكسيبسيون. لهذا انا اطالب من الاخوه والاخوات انهم يفطنوا، باسكو ميم ولا روماركيتو افون دو فينير، ميم اليوم بلطجيه النظام نون بلو اوكان بريتكس يتكلموا فيه، ما عندهمش خلاص. كانوا يتهموا الجزائريين بعملاء الناطو، اليوم النظام هذا والسلطه عامله الناطو سون بيتي. كانوا يهضروا على التدخل الاجنبي، اليوم لو بوفوار هذا هو اللي راهو ينادي للتدخل الاجنبي. ربي يجيب ساعة الخير يا جماعة الخير. هذا واش حبيت نقول، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.